هاي نحن على مكتبه للخرا، مكتب طارق المرعبي. هذا المحافظ فاتح عنا دكانه يا جماعة، هي رخصه سراق سراق على بياض على بياض. هو اللي قال لنا تهريب، ما عم بين جمركات. ما فيها بين. لا لا ما فيها شيء، بنعرف تهريب، قال لك الزلمة. اعطونا العلم، فكونا شلحناهم وبعناهم. كل واحد اخذ علبة حليب.